تحب أعمل لك عشاء؟ أنا سمعتني؟ لا، هعمل لك العشاء وهمشي. ما خلاص يا نوسة، ما بقاش جنبك أسود. الله وكيل، مورا كان مش عايز أعرف كان بتقول لك إيه. مش عايز أعرف يا جابر، تعبت من القصة دي بقى، تعبت، حاولت على قد ما قدرت وبرضك قلبك مش معي. وأنا ما كدبتش عليك، قلت لك من الأول على كل حاجة، كنت صريح معك ودغري. أنت دلوقتي كانوسة اللي بتخلف الاتفاق، صح ولا لا؟ والله أنت ما تعرف اللي في قلبي. عارف ليه؟ عشان حبيتك، حبيتك قوي يا جابر. وأنا كمان. ما فيهاش كدب دي يا ابن الناس، وجابر ما بيعرفش يكدب. بس أنا عاوزك جنبي. عايزني جنبك ليه؟ عشان أفضل بصلك وأنت سرحان في مهرة؟ من يوم ما طلعت من السجن وانت القلب اللي ضمني وشال همي، وما لقيتش عقب اللي طبطب عليا غيرك. لو ده ما يكفيكيش اعمل اللي انت عاوزاه، انا ما اخصمكيش على حاجه. يا ريت نعرف اختار. لما رحت لك يا جابر وانا عارفه ان في قلبك واحده تانية، انا عارفه، بس انا نسيت ست وعايزك ليا لوحدي. بغير عليك، بغير عليك حتى من الهوا اللي بتتنفسه. كانش ليا طلبات يا جابر، كانش ليا طلبات غيرك. مكنتش عايزه اي حاجه منك الا انت، فاهمني يا جابر؟ مش بيدي، عندك حق في كل اللي قلتيه، مقدرش اقول حاجه. واي حد مكاني كان جمره غص، حد يلاقي حد يحب الحب ده. سبحان الله، لكل واحد عرف يختار اللي بيحبه بقت سهلة. أنا بحبك أنت وأنت بتحب مهر. خلي بالك على نفسك يا جابر، دي أرجى الراجل عرفته في حياتي. خلي معاكي، لو حبيتي جابر بحق خلي المفتاح معاكي.